خاوتي، نحكي لكم هذه story time. كي شغل la majorité في ال sondage كتبتوا لي بلي انه واه صرات لك، ما صراتليش exactement، صرات لي حاجة شغل تشبه لها. هذه ملي كنت صغير vraiment، كان في عمري واحد شحال 19 ولا ما باليش. et وحده contactتني، قالت لي بلي voilà je suis fan، وانا قلت زعما كنت single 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 very much. قلت je suis fan منا، قلت لها avec plaisir نتلاقوا، مش مشكل. قالت لي نتلاقوا في jardin في الساعة الفلانيه، قلت لها vas-y. قلت لها ما عندي ما يدار، لبس costume، ماشي costume، لبست بلازير ورحت. راحت 3:30، 3 المقيل حمان ميريديان، كان عادو كيدشوه هذاك ال jardin، كيدشنوه ال jardin تاع ميريديان هذاك، كان عادة كيحلوه. هي رحت كيما هكا، شفتها كيف ça va، ايا بدينا نتمشوا، بقينا نتمشوا الحمان. نقول لك الشمس هنا ما كاش كاين صودو ميريديان، ما كانوا عاد الشجر ما طلعوش، فاهم؟ ما كاش الظل، كاين غير الشمس. الشمس les bancs هذوك اللي يريحوا فيهم كانوا عادة ما installوهمش complet، كاع حبه وكاع مشدودين، ومعمره les couples، معمره les couples، jardin كان معمر les couples. بدينا نتمشوا aller-retour aller-retour الحمان، فاهم؟ ايوا كان كاين هكاك شغل عفسه، ما باليش. اي شغل انا تاثرت ب les couples، تاثرت ب les couples هكا، les couples كاع شادين بعضياتهم هكا، معنقين بعضياتهم، تاثرت. جيب يدك هنا. قعدنا غير نتمشوا واحد الساعة، ساعة، السوايع تاع تمشي، فاهم؟ السوايع تاع تمشي كيما هكا، ومن بعد داك شدينا يدين، بدينا مريحين كيما هكا. انا كان عندي الهرمونات فياضة يا شباب، الله غالب عليا، انا كنت في شغل ال pic تاع l'adolescence. شدينا يدين، ريحنا، تحكينا وحكينا الاسرار، اسرار المنازل، اسرار المنازل. شغل راحت vite بزاف، شغل فاهم، ساعة بصراحة راحت vite vite، c'est très. ايوا من بعد حاجة تجيب حاجه. من بعد قالت لي on est quoi؟ قلت لها والله ما على بالي. قلت لي زعما تشدينا يدين ولا زعما كملها، زعما est-ce que. قلت لها، سقسيتها، قلت لها دخلي معاه؟ قالت لي واه. فرحت من فرحت بزاف، فاهم؟ ايوا شغل j'étais pas sûr، فاهم؟ انا juste انا الفضول داني. اي شغل كملت تما، فاهم؟ كملت تما تاع تخرجي معايا ونخرج معاك، ça fait plaisir منا، فاهم؟ اي كي طلعت للدار شغل قلت شغل حسيت بلي تهورت شويه، فاهم؟ j'ai pris une décision تاع انه ندخل في relation. انا مش pas je كان عندي فضول زعما شو هذا الحب، شو هذا، شت الامور هذه، بصح ما كنتش prêt، فاهم؟ كنت لاهي les vidéos كاع. اي شغل j'avais كنت صغير، j'avais واحد la lâcheté خاوتي، شغل ما كنتش عندي هاد الكره باش نقول لا، فاهم؟ اي شغل ماشي زعما نبعث لها message نقول لها زعما ça y est ما نزيدوش نهضروا منا ومنا. ما بنتش خاوتي، كانت عندي بزاف. انا ديما كنت صغير كان عندي واحد la lâcheté. انا ال girlfriend الاولى كيفاش حبسنا؟ جاو les vacances تاع الصيف، ما باش 3 شهور عجبتني كاع، مت خافت وكاع. انا ما باش 3 شهور شو parce que ما على باليش، ما جاتنيش كيفاش نقول لها نحبس. شو ما نحشمك، فاهم؟ نحشم بزاف، ماشي نحشم، ما عنديش courage، ما عارف. بكري هادي، دوكا normal عادي، الطق في الطبق. اي حبست تما، شغل ما تما النهار في الليل غدوه ليه ما بنتش، فاهم؟ ما بنت لهاش، شغل سخط. اي وليت تبعت صحابي ولاو يعيطوا لي شكون هادي تسقسي عليك، متهولت عليك. انا شغل قلت لهم يا خا والله ما على بالي يا خالتي، هادي والله ما على بالي يا خالتي. اي تمضي الايام، حبست تما الحكاية، شغل j'ai pas donné suite، فاهم؟ اي تمضي الايام، تمضي الاعوام، جا واحد الوقت وين كانت تدور واحد ال compagnie، هذوك اللي يديروا système pyramidal، فاهم؟ زعما تدخل ثلاثة تحتك عاود، فاهم؟ واحد ال bullshit، هذوك اللي مو الدراهم ومن بعد يشحطوها. انا je savais بلي c'est un système pyramidal وماشي bien، و شغل يطولوا ولا يقصروا غادي يدوا دراهم ويشحطوها. mais المشكل c'est que صاحبي دخل، صاحبي l'intime سمير بوجمعه، grosse dédicace، صاحبي l'intime دخل فيها. وانا صاحبي l'intime كنت نريح معاه كل يوم. ايوا كل يوم كيجبد لي عليها، مورا تدخل منا ومنا ومنا، مورا تدخل كل يوم، راك فاهم؟ كيجبد لي عليها. قلت له غادي نديرو حاجه، شوف غادي inscrire، غادي ندخل تحتك في ال système pyramidal هذا وما نزيدش نقصروا على هاد العفسة، ومن بعد دبر راسك، انا كداك باغي ندخل ماشي مشكل. قال لي vas-y، في ماك vas-y منا. نهار جا نهار l'inscription منا ديت فوتوكوبي تاع pièce d'identité 800,000, je sais pas. ايا راحت كيما هكا, قلت لكم ديت pièce d'identité تاعي, inscrit منا, دخلونا في هاد ال classe, بقاو discours, انا كنت كاع معاهم, فاهم, غير باش صاحبي ما يزيدش يظن عليا في هاد العفسه ونريحو كيما مداري, شايف, خلينا نهضروا على حاجه اخرى. اي كيما هكا دخلت كيما هكا, داروا لنا هاد ال classe هكا خفيفه, ومن بعد داونا العفسه تاع conférence. دخلت كيما هكا conférence, ريحت نقارا يفهمونا c'est quoi هادي exactement, فاهم. اي مريح كيما هكا, مريح هكا مكاره, فاهم, نتسنى الاخر, نتسنى هكا كش واحد يجي يفهمنا prof. كنا واحد classe فيها واحد 10 ولا. اي نسمع قرب قرب قرب, طلعت راسي وما ديتهاش شغل, حط طلعت راسي, قرب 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 قرب, جاياك شغل déterminé. هاي قلت هذه هي زعما, هذه هي, parce que شبهتها لهذيك الاولى تاع اللي خرجت معاها في ال jardin. قلت est-ce que هذه هي؟ لا نتخايل. عاود دخلت كيما هكا, بدات تهدر, وقيلا هي. اياك شغل تلفت لي, فاهم, شغل ما عرفتش est-ce que هي ولا ماشي هي. وما شغل في طابلو تفاهمنا واحد الصوالح ونتبعوا معاها, وانا شغل ما عرفتش est-ce que هي ولا ماشي هي, فاهم, باش باغي ن risquer. هي واحد 5 minutes وانا حط راسي, شغل حط راسي في الارض، فاهم، حط راسي في الارض مش باغي ن brancher معاها. ايوا من بعد سمعت مراد تبع معايا، طلعت راسي، هي. What do you mean؟ Karma خاوتي، karma karma. غوستيتها غوستيتها، عشت مقرتني وتدل فيا مراد تبع. كارما خاوتي، خاوتي، karma is real خاوتي. والله خلونا من ghosting، نعطيكم نصيحه، خلونا من ال ghosting خاوتي. انت ما كاش زعما الاخر بعث message قال voilà, je me vois pas avec toi، السلام عليكم، تهلاو في رواحكم، ما بيناتنا غير الخير. Ghosting ماشي مليح خاوتي، ماشي مليح. It's not good, it's not good خاوتي. انا كنت صغير كنت ندير صوالح bizarres، والله كنت ندير واحد العفايس. دوكا كي كبرت قلت انا اش كنت ندير زعما؟ اما كنت صغير، هادي في ال CEM، كنت نخرج مع وحده، اي بغيت tester ال loyauté تاعها، حليت واحد ال faux compte و ajouté تها، قلت لها est-ce que تخرجي معايا منا؟ قلت لي لا، عندي boyfriend. فوت 3 mois وانا نقطع في روحي، اخطيك منها. 3 mois انا نقطع في روحي، اخطيك منه، داير كي الكاكا منا. هي تقولي non، واش دخلك كيك؟ انا في ال PC شغل هي كذا ما كيدافع عليا، انا ندير I was crazy عبالك. كيفاش كملت؟ قلت لكم جاو à un moment donné, je sais pas, je la sentais pas، شغل ما شغل تخنقت، انا نتخنق بالخف، فاهم. اياك شغل جاو les vacances، كان هنا وراح. تعيط وتعيط و les unités كانوا غاليين بكري، ماشي مش عارف، c'était pas. تعيط تعيط تعيط، انا حاطها à côté. ومن بعد صاحبتها بعثت لي message قد من هاك، ça parle de الرجله. انا كنت عاد ماشي راجل زعما، بالتالي كنت شحال كنت ما pas شحال 17 ولا 16 ولا شحال. قدم هاك message، هادي ماشي رجله. قلت لها يا اختي حنا والله ما رجال. اي شغل انا كي كتعيط لي، شغل انا كان عندي ثاني واحد صاحبي ثاني intime في ال CEM هذا. اي شغل كي تعيط لك نقول لصاحبي، نقول لك هو تكون فاهمكم الحكايه من التالي. انا كنت quatrième année، هي كانت troisième année. هذا صاحبي كيقرا معايا intime double، صافي troisième année راه يقرا معاها، راك فاهم. اي شغل في vacances كنت نتلاقى معاه، نقول هبلتني وكاع. اي هو كي يت nerva يقول لي واه واه ما صح صاي، ما تردش عليها وصاي. ما فهمتش انا، قلت هذا مالا م nervé. العام اللي موراه لقيته يخرج معاها. شو هذا؟ شو التشابك العلاقات الغراميه؟ والله انا من بكري معقد في الحب انايا. لا صاي خاوتي، صاي هدرت بزاف والله. شغل هاد les stories غادي ندم عليهم غدوه، شغل قصرت بزاف قصرت بزاف. هي صاي، من بعد تهلاو في روحكم.